الله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما ضرب ابن مريم ضرب ابن مريم. ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون وقالوا أآلهتنا خير أم هو यहाँ पर दो हमज़ाएं दोबारा मेरा सुनो. वक़ालू अआलिहतुना खैरुन अम हू. खैरुन अम हू. मा ضربوه लक إلا جدلا بل هم قوم خصمون. قوم خصمون. إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل. مثلا لبني إسرائيل.